بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. تكبير. صلوا على النبي صلى الله على حبيبي. ما شاء الله يا حبيبي ويا سيدنا، ما شاء الله افتح عليك. قد حررت المستمعين يا شيخ حرك، ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلى الله على حبيبي. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. حلاوة قراءتك ما شاء الله شيخ، حلاوة طراوة راية ما شاء الله. فتح الله عليك مولاي، شرح الله صدرك. صلى الله على حبيبي. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر. ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. ما شاء الله مولانا. الله أكبر.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك الله أكبر تكبير تكبير ما شاء الله مولانا الله العظيم لقد نورت قلوبنا وأسلت قلوبنا تمس القلوب قراءتك تشرح الصدور قراءتك ما شاء الله قراءتك تبكينا قراءتك تفسر ما شاء الله اقرأ وزدنا يا أستاذ فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك الله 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 ما شاء الله صلوا على حبيبي صلى الله على النبي ما شاء الله مولانا انت تعلم المقامات وهؤلاء الحفاظ والطلاب والمستمعون يتعلمون من سماحتك وفضيلتك من مقاماتك العرق ما شاء الله يا شيخ ألم نشرح لك صدرك علمني يا أستاذ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ما شاء الله الله هذا فضل الله عليك يا مولانا ما شاء الله يا قارئ العالم يا قارئ العالم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب